صباح الخير. انا غادي دابا نلوح كارطون والوراق قراعي في هاد اللعيبة هادي ديال ال recyclage. كنلوحوهم دابا هنا في القراعي، ندوز لها من بعد وغادي كارطون. هاهي دابا بحال هادي طق ديال زيت القرعة. حتى البوله تيلوحها. كاين واحد البوله بحال ديك النيو هذيك، من احسن الواحد ما يلوحهاش ولا تهرس، حيت الا تهرسات داك ال produit اللي فيها كيدير cancer. بحال داكشي ديال بحال داك البولات اللي عندنا النيون، هذاك خطا، داك ال produit فيهم كيدير cancer الا شمو الواحد. الا طاحت شي وحده في شي بيت يحل الشراجم وداكشي وما يدخلش للبيت. دابا نمشي للكارطون. البلاصة هذا هي جات حدا السكان ياك، جات هنايا. المهم داير فيها كاع هادشي اللي وقيلا هادي ديال الحوايج، يمكن ديال الحوايج. مازال نجمع هادشي ديالي، مازال باقي ليا البنوات خصني نبدلهم. السيمانة الجاية غيكون moins un، خصني ندير البنوات ديال الشتا. ماشي ديال الشتا يعني صوب بالجهد وضرب بالجهد داكشي، حيت كتكون الكومة شوية رطبة ومع كيكون داك ال verglas بحال الجريحة فوق ال chantier ولا الطريق، ولا كان قاصحة الكومة ما كتشدش. شي كيبقى يتجمع، كتقول اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، اللوح غدا بعدا كتجي كتلقى عارفين كمول الزريعة. مول الزريعة شحال تشري هادشي، شحال الجنة هادشي ديال مول الزريعة ياك. دابا سالا كلشي وبقى التاج. نشوف التاج يحتاج ياك، قال هذا نخليه نضحك فيه شوية. هنا الدنيا شوية نقية، كلشي باقي ناعس، الكارسي كله باقي. كان حنايا كتلقى الصداع نايض السما وفي دابا هادو كيحيدوهم هادو باش ملي يبغي يدخل كان عندهم شي غرض هنايا la commune ولا شي حاجة كيتحيدو هادو. دابا باقي ليا البنوات باش نبدلهم. دخلتي من هنايا كتبقى غادي كتلقى الديور على اليمين على اليسار، هذاك عنده جردة، كلهم عندهم الجرادي هنايا، وبيوت الناس كلهم كيشوفوا في الجردة كلهم. دابا اللي دايرين اغلبهم عندهم بيوت الناس، باش ما يكونش بيوت الناس على الزنقة.